بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم الناس الكل. بالنسبة لل réaction تاع البونتو اليوم تاعنا ضد Club Africain، وصلني برشا ميساجات وتليفونات من جمهور اللي فرحوا بيا اللي لعب اليوم titulaire. اما فما زاد السؤال اللي سالوني برشا الناس، علاش réaction بعد البونتو بتاعي عملتو هكا؟ باهي، انتم كما تعرفوني لا نكذب لا ندخل في حكايات اللي يدخلوا الناس من برا. لا عندي وقت باش نخمم على équipe ات اخرين، لا عندي وقت باش نخمم على حاجات اللي ما حبش ندخل فيهم. انا réaction جات naturelle، جات instinctive كان تفهموها، خاطر سامحوني كان تفهمونيش بالكلام بالعربي، اما هذه جات من قلبي. شنو نجم نقول لكم، على خاطر انا تعديت على période خايبة برشا.